كي كان السلطان بوعلام التاسع على فراش الموت وحس بالأجل نتاعو الحق، أمر يجيبوا له السيف السلطان باش يعين اللي يخلفوا مولاده، الأمير كمال والأمير عاشور، كما تفرض العادة. مات السلطان، يعيش السلطان. بعد وفاة السلطان بوعلام التاسع، الوزير قنديل قام بتتويج الأمير عاشور. وهكذا الأمير ما عجبوش الحال، الأمير كمال اللي كان هو المؤهل للخلافة. ومن هذاك النهار الأمير كمال هاجر المملكة وما زدناش شفناه. فاتوا عوام وسنين وبقى السلطان عاشور العاشر هو الحاكم على المملكة اللي خذت اسمه المملكة العاشورية. وهذه هي حكايتها. مولاي يرحم يمك، كنت تزيد لنا شوية في ال budget باش يقوى الجيش تاعنا. ملي نشفى لك تشتكي دايما على ال budget. مولاي السلاح كاع عرشه، السيوفات تصدى والعواد شيانو. على بالي بلي رانا مزلوطين، بصح لو كان ما تعاونوناش الحرب الجاية ما كاش واحد يجي يقول لي على خسرناها. ربحت خطره في حياتك دايما تجبدها. مولاي شفت كيفاش راه يهضر معايا؟ انا الجنرال فارس خال ولدك الامير لقمان ونسيبك خمرتك. واش بيك فارس؟ راك حاب تجبد لي la fiche familiale هنايا ولا؟ ها شوية قدر يا سي. déjà ما عندي ما نقول لك، خلي حتى من بعد نقول لك ومن بعد نخمم. تعجبني كي تخمم يا مولاي. مولاي جبت لك dessert flan تاع الشيكولا كالعادة. وهذه فريشكا هذه. صار عليك مولاي، راك تشوف كيش راهي ترعد. شوف مولاي هذه يدك اللي راهي تترعد ماشي ال flan. حط تشوف الا تترعد وحدها. تفضل مولاي. ها هاي حبست. راه تشوف النور راه. صح مولاي. تاكل ال flan؟ هاودي واش من flan؟ اما لا لا وليت يا اخي هضرت معاك قلت لك حتى نقول لك ومن بعد نخمم. ها يا سيدي الهلاك اللي يتقع. واش بيك؟ حقرونا حقرونا. شكون حقر الامير لقمان ولد اختي؟ فارس دخل السيف دخل. لا تجبد السيف ما كاين والو، تدابج مع الريح. حقرونا الحراس تاع الملك دحمانوس. واش جاب العسكر تاع الملك دحمانوس ليكم؟ احنا ما رحناش لهم وما جاو عندنا. ما عندك مولاي دوك نقول لك كامل واش صرا. حنا كنا نلعبوا قدام مملكة تاع عمو دحمانوس. لقمان قال لنا نروحوا نسرقوا التشينا. ما عندك بابا، انا ما قلتلهمش نروحوا نسرقوا التشينا، قلت لهم برك نروحوا ندو. ايه ماشي كيف كيف، ماشي كيف كيف. ونزيد لك عمو مولاي طلع فوق الشجرة ما حبش يحبط. بابا كنت حبيتي الحبة الكبيرة فيهم. مولاي لقمان، غاول غاول، دوك يجوا العسكر تاع ملك دحمانوس. أوه، صبري ندير الحبة الكبيرة فيهم. اوف، شحال خوافه. هم جاو، هبط هربان، خليتوني وحدي على هكا. اهبط. سمعوا لي باش انا طلعت في الشجرة. وديتها. كي لقمان سمينو مدحدح لحقوهم عطاهم كف. على انت كنت معاهم انت؟ مولاي، خي انت اللي قلت لي تبعوا وين يروح. آه، نسيت كاع. وعلى يا لقمان وليدي، وعلى ما كيفاش المشاكل اللي عندنا مع دحمانيز تروح درت لنا dégâts معاها على جال التشينه هذه؟ على ما عجبتكش التشينه اللي راهي عندنا حنا هنايا؟ بابا، التشينه ديالهم حلوة و sans pépins، ماشي كيما ديالنا قارصه. وريت شوف. سقيه مليحة، باينة sans pépins. بابا، و déjà تخليهم يضربوني وما دير والو. على واش حبيتني ندير؟ بابا، لازم تخلف الطار. ليه ما يخلفش الطار بابا؟ مار. قلبك بارد ها؟ جيت ترقد كلي ما صرا والو. على واش كاين تاني؟ واش صرا؟ كيفاش واش صرا؟ يدنا ولدك وما دير والو. يا ودي ما درنا وليه ما والو، غير انت راك تكسري في راسك. الطفل راح ليهم للهيه، سرق حبه تشينا، قبضوه، خذا العصا، وهذا ما كان. هذا ما كان. آه. هذه جاتك قليله، يضربوا ولدك الامين اللي رايح يخلفك، وشكون يعرف؟ اليوم ضربوه هو، غدوه يضربوك انت. واش غادي يقولوا علينا الناس؟ عنده ولد واحد ما قدرش même pas يديفوندي عليه. ما قدكش واش دار فينا دحمانوس. كل خطره تلقى السبه باش تتهرب. يا ودي ما تهربت ما والو، واش بيك؟ كيف نتهرب هذا؟ على بالك لو كان وليدي يضربوه هنا عندنا، نوري لك انا عاشور العاشر واش يدير. والله راه قلبت سيفي على عافية يا وليدي، ولاو الرسانه يطيروا في السماء، الدم يولي للركبه. انا نقول لك كون ضربوه عندنا هنا، بصح هذه راهي عندهم، راه ابليس عندهم. حنا تسمى حنا رانا ظالمين. الطفل هو اللي راح يسرق، واش بيك؟ علي ابليس. انت راك تبكي. رجليك يا مولاي. واش بيهم؟ راهم يليحوا كل ياسمين. ايه، بصحتك. الله يسلمك. شوف الرجلين اللي صاحوا لها وما حمدتش ربي. حبتني نروح نرمي روحي على راسي انايا مع دحمانيس، ندير حرب على جال حبه تشينا كلها لقمان. انا خويا راه واجد من غدوه يروح يصدم عليهم، هو au moins كله قلبه على ولد اختو، ونحط يديا في النار غير عرفوا بلي هو الامير. هيا تا نوض نوض، خلاص ça va، هيا لاباس. قريب تفاصيلي لي رجليا تكيس ولد. اسمح لي يا مولاي، راحت رجليك هي راحتي. تصبح بخير مولاي. تما انت تجيك الهضرة غير كي يكونوا الناس هنا. شوف عاشور، يا ترجع شرف العائلة وتخلف واش داروا في ولدنا، يا نرفد ولدي ونمشي عند يما. تروحي عند يماك اللي راهي عايشه هنا عندي قبه وهي تاكل قبه. ها يماك هاي جات عمرها طويلة. بصح انتوما درك علاش راكم تعيطوا؟ بنتك. ما خليتوهاش ترقد. يما، بيناتنا خلينا. لا لا، ما كاش على بيناتنا، على رانا كاع فاميليا واحدة. هاي حبتني نروح ندير حرب مع دحمانوس والجيوش تاعو على جال حبه شي سرقها لقمان. لا لا يا وليدي، عندك الحق. ها شتي، ها شوفي يما كيف. بصح انت لازم تصدم عليهم. ايه، نصدم دوك نصدم. انا دوك نروح نشوف وين نرقد على روحي. نصدم. يعني اعطيني اعطيني. صبحوا بخير. مولاي مولاي مولاي، اش راك دير هنا مولاي؟ كاش ما تحتاج؟ واش راني ندير هنا؟ تتسلي؟ واش راني ندير هنا؟ ندور وين نحب، راني في القصر تاعي، نقعد وين نحب، نرقد وين نحب، ونرقد هنا. انت دوك تسلي؟ هلا مولاي، مع المشاكل اللي صراو لك مع الملكة تكون عيان شوية مولاي. المشاكل اللي صراو لي مع الملكة؟ انت وين على بالك؟ انت شكون اللي قال لك؟ كيف هذا شكون اللي قال لي هذه؟ القصر كامل على بالو، وقالوا سمعوا العياط، الخبيط، الطباصه يتقلقبوا، البيبان يتكلموا، شنو نقول لك، الكلاب يتنابحوا، الصفاعي. احلف. على رقبتي مولاي. ها. هذه رقبتك، هذا كتفك هذا. روح روح يا النوري روح. مولاي اسمح لي، انا نعرف بلاصة تقدر تريح فيها خير وترقد à l'aise مولاي. اتفضل مولاي، مرحبا. يا سيدي راك صايب بيت au noir في القصر تاعي وانا الاخبر مليح. مولاي انا كي ندوس مع النوريه هذه هي بلاصتي، نقولها لك. بس على حسب واش راني نشوف يا النوري واقيلا راك تداوس معاها كل يوم. مولاي الملك عاشور العاشر. ظهري راه يتكسر. مولاي صباح الخير، خاصني نهضر معاك في موضوع urgent. طبعا اسمح، ما كان معاك لا خير لا والو، على بالك ولا ما على بالكش؟ ولا راك تمعني اللي على ال budget خليني حتى نخمم. ما كان حتى واحد هضر على ال budget يا مولاي. سكان المملكة راهم سمعوا بواش صرا، ما دخلت لهمش في راسهم كيفاش هادي جنود الملك دحمانوس يتعداو على ولي العهد الامير لقمان. انا في رايك نعنوا الحرب ونخلفوا الطار. واش من الحرب؟ حبيت ترمينا لهلك، هذا كلش باش يزيد لك في ال budget. مولاي لو كان تبعوا سكان المملكة راهي ما تخرجش علينا بخير. ولو كان نديروا الحرب على دحمانيوس بالجيش تاعنا مش كي نروحوا لبعيد. وزيد ملك دحمانيوس راه مسلكنا اقتصاديا، رانا نستوردوا من عنده كل شيء، ماناش حابسين نرميو روحنا لهلاك على زوج دراري خداو كف. مولاي دار وهذه كيفاش رايحة من نيتها نتاع صح ولا؟ رزان. هذا وين فهمت، لو كان جيت في بلاصة وليدك لقمان باباك عاشور يشعل النار على جالك، انت سلطان. لا لا لا، هاي العافية. ما تقلقش ما تقلقش يا مولاي، تزعف شي يامات ومن بعد ترجع. اوجه عاشور. الله اكبر عاشور عاشور، الله اكبر عاشور عاشور، الله اكبر عاشور العاشر، الله اكبر عاشور العاشر. راني فهمتكم، راني فهمتكم بالبزاف. ايه بصح حقرونا حقرونا. على بالي على بالي باللي حقرونا، بصح احنا على كل حال عندنا حلول واحدة اخرى من غير الحرب. لازم نخلفوا الدار. راك مليح يا مولاي، كمل هكذا. دحمانيس راهو حاسب اللي يقدر ينرفينا بفيه بسهولة، راهو غلط، ما يقدر يحرك لنا حتى شعره من راسنا. بصح حقرونا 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 حقرونا. على بالي بلي حقرونا وراني حاسس مليح على تعب قلبي وفي مكتوبي مانيش نحس على بالي، بصح ماشي على جال حبه جينا نديرو حرب. ما لازمش يحقرونا، ما لازمش يحقرونا، لازم نرجعوا القيمة ديالنا، لازم نرجعوا القيمة ديالنا. حقرونا صح، حقرونا حقرونا، توشاونا ولادنا، خلطوا لنا في الكبده تاعنا. شد روحك ما تبعهمش. كيف حبيت تشد روحك يا وزير؟ انا على بالك راهم déjà سخنوني، على بالك راني من الداخل نغلي من الداخل. يرحم بابا قول لي public كيما هذا ما يستاهلش نديروا على جالو حرب. شوف يا مولاي الصبر الصبر يا مولاي. واش نصبر يا وزير، واش نصبر؟ خلينا نقراو ال discours يرحم بابك. ما كاش كاع discours. يا سكان المملكة، أنا عاشور العاشر سلطان المملكة العاشورية، نعلن حرب على دحمانيس. يا إيه بصح حقرونا حقرونا، هذوك حقرونا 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 حقرونا، هذوك تبقى غير حقرونا. وين يا كاني قلت الحرب، كاش ما كاين حاجة أكثر من الحرب. الله أكبر عاشور العاشر، الله أكبر. نديروا له حرب تدخل في التاريخ يشفى عليها كبير وصغير، وكما قال الشاعر كانت باينة تكمل كما عاد. يا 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 tout le monde معايا كاع tout. باينة تكمل كيماك. C'est fini دحمانوس بلا بيك. اولا وقبل كل شيء بغيت نقول لك نستعرف بك. انا تبان لي نطلعوهم للجبل، نحاصروهم ونعطوهم طريحه. يا حسرة يا فارس، يا فارس، ما زلت تخمم غير في الطلعة تاع الجبل هذه. يا ودي نعلم ابليس، ما نظهرش انت، ما تنظهرش ولا؟ يا اخي خذينا طريحه ولا نسيت؟ اصلا نشوفوا قبل هما شحال راهم من بعد ساهل. مولاي سامحني. ما نسامحش، انا راني مشغول، راني مشغول، راني réunion درك، انايا ما نخرجش حتى نكمل la réunion، رانا نوجدوا للحرب. لا لا مولاتي راه هنا. رزان. نعم. سامحوني يا رزان، وليتي شوشو. ماشي وقت شوشو دوك، على بالك راني نحضر للحرب، خلينا la concentration. كان على بالي بلي ما كنتش غادي تسمح فيه. C'est normal، même انا كنت حاب نديرها لك surprise، غير انتي مش عارف كيفاش شنفتي ودرتي الفاليزات ورحتي، مش عارف، كنت على بالي بلي تولي. ياه. شتك راه فرحان بك. انا ثاني راني فرحان بوليدي، شتي وجهك كيف نحب ديك الضحكة، surtout بهذيك الحبة تاع التشينه المحانه. بابا. آه. صح، انت لو كان تموت انا نولي نحكم ونولي ملك. حسيت بها. وشكون اللي قال لك هذه الفكرة؟ قالت لي ماني. ايام بعد ايام ريبرونيو جنرال فارس. قلت لك انا راني واجد للحرب، قادر ندير guerre، بصح خاصنا مصاريف، راك تعرف، باش نشرو الاخر. واش نشرو الاخر؟ على حساب المعلومات اللي عندي يا مولاي، الجيش نتاع الملك الدحمانوس متكون ب 7000 جندي، منهم 2000 رماة، 2000 مشاة، 3000 جندي راكبين على حصان، الأسلحة من كل نوع، سيوف تلمع المية، وزاد رابحين 50 حرب وراهم أول في ال classement. 7000 يا وختي بزاف، واحنا شحال رانا؟ احنا رانا 1500. 1500 جندي، منهم 300 blessés راهم congé maladie، 80 راحوا la retraite، ونص الجنود ما عندهم سلاح، واللي عنده سلاح مصدد. ما يخلعوكش كاع، سما 7000 تقسمها على 1500 تعطيك 4.6 جندي، ها سما كل جندي من تاوعنا يقابله 4.6 تاعهم، حساب هاي لا ورقة، ها ورقة. اي بصح هذه في la théorie تبان سهلة، بصح la pratique تبان لي واعرة. يا العالم نتاعنا، شوف كيف تسلكنا من هذا المحنة اللي رانا فيها، فيدنا بكاش فكرة. 4.6. مولاي، انا راني درت ابحاث في السلاح وراني اخترعت سلاح جديد، نحاربوهم بالحجر. شابه هذه مولاي. برهان، والله نقول لك يعني قادرك، بصح منين ذاك يعني ما بالحجر، الناس راه غير t'avancer t'avancer، وحنا درك نطاكيوهم بالحجر. اصبر دوك نفهمك. شوف، هاي الآلة نتاعي جديدة، نحط فيها الحجرة هنايا هكذا، نسقمو ونجبد هذا اللاستيك هذايا، ومن بعد نبدا نجبد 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 نجبد. مالك تلعب برهان، راك كبير يا صاحبي. على العين عطيته هنا على بالك. تسمى كيف هذوك راح نطاكيو الجيش تاع دحمانيوس بالحجر؟ انا نقول لك الصح، اذا استعملنا هذه الاله راح نتفوتاو وراح للهلاك. مولاي، الهضرة خرجت والناس كاع راها تقارع برا، هاي ما تحشمناش يا سيدي. ايه صح، يتسمى بالخساره نطاكيو. واش نقول لكم، على كل حال رفعت الجلسة pour aujourd'hui. مولاي. وزير، ما تروحش، نسحقك، راهي تلفت لي على بالك، وذوكا ما كان حتى فكرة كيف نديرو. يا مولاي، ما عندنا حتى فرصة مع دحمانوس. انا دحمانيوس مانيش عارف على حاب يدير لنا حرب، يا اخي ما درنا له والو، كش ما درت له انا. انت اللي حبيت دير الحرب مولاي. صح، انا ايه bon زلقت لي، خرجت الكلمة، بصح ماشي من قلبي في الحقيقة، قلتها برك هكذاك. وهو ذوكا ما كاش كيف يساعدنا شوية؟ ما نظنش يا مولاي. ما فيهاش. ها قول لي الوزير. كش مرة كاينه فكرة في راسي فيدنا بها. Justement كنت راح نقولها لك. مولاتي. باجي هاك هاد البرية. شاك دير؟ تيتي هذه مولاتي. ما عطيتهالكش ليك، راني بايتك اليوم تلحقها. دوك نشوف الحمامة اللي فيها ال réseau نبعثها لك وتلحق sûr. تتبالك حمامه ترفد هاد البرية. شوف تلحقها بيدك باش هكا نكون sûr بلي توصل. حاضر مولاتي. هذه هي الفكرة اللي كنت نخمم فيها. تعجبني كي تخمم يا مولاي. الله يسلمك. والجنرال كيفاش نديروا له؟ هذاك عليا يا مولاي. عمي برهان شحال ندير من وحده؟ دير واحد 100 ولا 150. وزير غير الخير. شوف برهان، جيت نشوفك، عندي العود تاعي راهو شوية constipé، ما عندكش كاش حاجة تسهل له؟ فهمتك. شوف وقيلا عندي حاجة اللي تهمك. شوف وزير، هذا راني غير كيما خدمته، شوية منه تجري لك كرش نتاع 40 عود. هذه تكفيني. عاشور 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 عاشور. وزير قول لي كيفاش درت باش liquidé تنا الجنرال فارس؟ كانت كرشو شوية يابسة، عطيتو شوية دواء باش نسهل عليه الامور. ترافقك السلامة مولاي. امين امين. تشينا نسرقوها والحرب نديروها. وين راهم راحوا؟ عن بالك يستناو فيك، بهدلتني. الناس كاع راح تحارب وانت قاعد داخل وخارج من الخوف لهذيك الجهة. على بالي اختي، شوف كاش ما كليت حاجة جرات لي كرشي. شوفي اختي، غادي نفرجك فيهم، غادي ما تامنيش عقلك كي غادي ندير لهم. بابا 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 بابا. أنا في الجنة، أنا في الجنة بنتي. يا بابا وش من الجنة، وش من الجنة؟ أنا كيشت الخضورية هذه يا بنتي، قلت أني في الجنة ولا بالك في les environs ولا. أي راهو هنا النوري ما فيهاش. وعلاش تخلع فيا هكذا بابا؟ علاش؟ عن بالي مت. سمحي لي يا بنتي سمحي لي. هيا نوضوا نوضوا اتقعدوا، نوضوا نوضوا. او fausse alerte، هذه بنتي عبله برك، هذا ما كان صاحبي متو تاع الصح ولا هذه كاع راسها دارت لي la pression يا بنتي. انت تميزي دوك بهذا الجيش هذا راح نربح انا دحمانوس. مولاي هكذا مليحة. عبالك الباجي من داك راسي تحبسهولك هكذا لو كان راك déjà مت. يعني نهضر معاك ميت، واش عم بالك رانا نلعبوا هنا ولا كيفاه؟ انت ثاني يا بن عمي خلعتينا وانت جاية بالعود. او انا كنت حاسب الجنرال فارس، على بالك هذاك يديها سخونة لراسنا، على ديك اللي لعبناها 200. لعبتوها 200؟ ما تقلقش بابا، راني قريب نكمل. على بالي بنتي. شكيتيني سمع كاع في عينه بالك، شخبتيني. اسمح لي بابا. اسمح. هكذا باش ما تبانش بلي ماشي تاع الصح، فهمت بابا؟ باش ما نقولناش. على بالي normal بندرت الحربكه. سمعوني يا جيش، دوكا راكم كاع مبليسيين، راكم تبانوا باللي تاع. صح درتوا الحرب. مالا كي ندخلوا للقصر ما تحرقوناش يا جماعة، يرحم والديكم. لازم تخليهم يحسوا باللي درنا حرب تاع الصح وربحنا. راكم تسمعوا فيا. بالنسبة la prime راني نفيريها لكم كما وعدتكم. يسمى مولاي نروحوا نكذبوا عليهم ونقول لهم باللي ربحنا الحرب. ما فهمتكش انا. انت راك حاب تخلص وراك حاب تموت؟ نحب نخلص مولاي، نكذب باطل؟ مالا اكذب، اخلص واسكت. حاضر مولاي. وما تقولهمش باللي درت القرة بالغراف، ها parce que يمرقونا. تو واش هذه الفليشه داخله منا والدم هنا؟ هذه من بعد تسقمها خاطر sinon يمرقوا بينا. شوفوا يا جماعة، لازم تديروا في بالكم psychiquement باللي ربحنا الحرب. واش ربحنا؟ Psychiquement. انا عباك تحيرني باجي. واش ربحنا؟ الحرب الحرب الحرب. زيدني واحدة. الحرب الحرب الحرب. هكا. الحرب الحرب الحرب. اي واحدة انا وياك بنت. الحرب الحرب الحرب. عاشور شحال فرحانة بيك، صح مالك من عينك؟ Normal، راكي تعرفي في الحروب رزان. وراك تشوف بيها؟ Bien sûr راني نشوف، ça va pas. نوري يا ودي، واش دير الفليشه هذيك درنا في السما دوك يمرقونا. احبط احبط تجري، روح للكوزينه دير روحك جيب لي flan تاع الشيكولا، روح خف خف خف. حاضر مولاي. واش نقول لك يا رزان، عمري ما درت حرب كيما هذا. كان نحكي لك المخ تاعك يحبس. كيفاش ولاو يشوفوا فيا هاك ولاو يرتعدوا. زعما بعثوا لي ربعه، جاو ربعه زعما يسركليوني. قبضت الاول من شعره، اللوي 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 اللوي، ضربته هكذا تقول تيشي. بعثوا تربولات. الزوج عطيته بواحد الدماغ، ضربت الزلزلة في راسه. الثالث خبطته ب bien avant، درنا بالك واحد 3000 متر. الرابع انا جبت السيف، درت له غير هكذا ولا marche arrière من الخلعة طاح قبل ما يلحق الارض. قال لي واحد الكلمة غاضتني، قال لي ما تنساش تقول لقماني سامحنا. غاضني. اوه خسارة ما جاش معكم خويا. لا غالب، فارس كان مريض من كرشو، كان ما يقدرش يجي. و même لو كان قادر يجي ما نظنش يولي يا رزان. حرب واعرة هذا الحرب هذه، la tactique تاعها مبنية عليا. كل ما كنتش انا حاضر في هذا الحرب واحد ما يولي. صح فرحني، قول لي كيفاش درت لهذاك الدحمانوس. يا اخي دحمانوس، يا اخي هذاك على بالك ما ينجمش يوقف قدام الرجال، parce que غير وقف بلك عينو عن بالو محسوب يخلعني. ولا عطيتو بواحد الكف يا رزان، اكي t'imagines يد 44 في وش 36، خبطتو في كف الدمعة طارت من عينه. ولا هكا يدير يحلل، تعرف شنو يحلل؟ يا عاشور يا عاشور اسمح لي، يا عاشور اسمح لي، رانا جيران، يا عاشور اسمح لي. ما حبيش كاع نسمع انا ثاني، كانوا طالعين لي les nerfs. جبدت السيف حطيته له هنا، راح نتشخبو، غاضني. قال لي ما تنساش قول للقمان يجي يسرق تشينوس الوقت اللي يحب. قلت له شوف دحمانوس، هذه الاولى هذه التالية، لو كان تزيدوا تخلطوا في عائلة عاشور العاشر هي تخلص عليكم مال. قال لي اسمح لي، قلت له اسمح في دار القادوس. وش هذا؟ مولاي مولاي. نوري وش كاين؟ جاك مرسول من عند دحمانوس. دحمانوس؟ وقال لك urgent. Urgent؟ واش urgent؟ ما عندي حتى urgent مع دحمانوس انا. رحت شوفوا شو حوس. تفضل. عاشور شو هذا؟ خافيش، جاي يطلب سماح. مولاي عاشور العاشر، من الملك دحمانوس إلى الملك عاشور، راهو جانا ال message ديالك. Message؟ أنا ما بعتش message، أنا ما بعتناش، بالك الوزير. لا أنا بعته، بعت له برية مع باجي. بصح مرمتو فيها على بالك، قلت له غادي يجيك راجلي غادي يعطيك طريحة تاع الكلاب. تستعرف بمرتك؟ استعرف. قلت له مرمدك. بهدلته. تبهدلتيها direct هكذا. إيه. كتبتيها. تستعرف بيا في الحق. استعرف. مولاي اسمح لي، الملك دحمانوس اعلن علينا الحرب والجنود تاعو محاصرين المملكة. صح شو مشي قلت لي غلبتوهم وعطيتوهم طريحه. في l'aller بصح هذا ال retour، وعلى بالك يقولوا باللي ال retour يجي صعيب على l'aller.